الاخوان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم بوترازة ثاني فيديوهات جداد، مرحبا بكم في قناة بوترازة. فكلشي يشد ال frein ويدير حزام امان حيت معكم اليوم ثاني فيديوهات جداد. حلقة اليوم الخوت غادي اليوم كما العادة غادي تكون spéciale وغادي تكون هضره غنهضروا فيها على الصحاب والدور ديالهم في الحياه، سواء كانوا اصدقاء خير ام اصدقاء شر. فإلا كنت اول مرة كتشوف فيديوهات ديال بوترازة معليش دير ليا واحد ال abonné، لعيبة الحمراء رجعها قرية، والجرس اخوتي الجرس، والتعليقات، فهمتوني؟ التعليقات اللي ما عجبهاش شي حاجة يكتب لي في التعليق، اللي عجبها شي حاجة يكتب لي في التعليق، وراك ليا الدبيز. اليوم ان شاء الله غادي يكون فيديو ناضي كما العادة. واهلا المريعيد وانت فين السي مرعود؟ دخل دخل دخل، مرحبا بك. السلام عليكم اودي المتابعين، تحية خالصه والسلام عليكم. كلشي مزيان؟ كي داير الدعوة برا؟ مزيانه؟ قالوا لي صابه الشتيوه وصابه الشتي. والحمد لله الشتا صابه، الشتا مخلطه، مرة تصب مرة ما تصبش، مرة تجي الشمس مرة تجيش، الدعوة تخلطت، الله يسرنا ويسر. واش داكشي؟ اودي خليها على الله، اللي درتي معاه يخوي بيك، اللي عيطي ليه ما يجاوب غير الا وقت اللي بغى يجاوب، ما بقى سويرتيه، ما بقاو صحاب، ما بقى والو. خليني. وانت تا صاحبي هادشي جاري به العمل، زعما راك عارف ما دازش علينا قليل. اودي داز علينا ماشي غير قليل، داز علينا كثير، ولينا بحال داك الكودرون اللي نساتو العمالة سنين، اللي داز يدوز، اللي داز يدوز، دابا بهيمة طوموبيل بنادم. اودي كلام كثير وسكات خيار. هاني هاني السي مريعيد، دخل دخل ريح بعدا، قول لي دخل دخل بعدا ريح دخل. وانا ريحنا وليني راه ما خلينا هنايا احسن من الاحسن، لا ما تقول لي خليني صافي. واش نبقى داو معاك انت، انا هنا وانت تما؟ وقول لي بعدا انت علاش ناوي تدوي اليوم السي، كما قلتي لي لا. وكما كتشوف انا يلاه بادي غادي نهضر اليوم، دونا على العشرين. ها باقي داوين فيه يا شتيش زر زر، اليوم غادي نقرب. ها راه قلت لك اصاحبي. فاليوم الخوت غادي نعاود لكم بشهادة هاد الانا الاخر ديالي، غادي نعاود لكم على البلانات اللي كانوا طراو لينا في الحياة ديالنا المهنية. اليوم غنعاود لكم على الحياة ديالي مع الاصدقاء ديالي بكافة الانواع ديالهم، الطالح والصالح، الابيض والاسود، الاصفر والاحمر، العجمي والعربي، كاع الماركات، مذاكرة عروبي، كاع داكشي اللي كنعرفو. فالاستنتاج الاول والاخير من هادشي ان الانسان قد ما قلل عليه من الصحاب قد ما كيزيد الله في العمر وكيعيش بلا عذاب. كاين هادشي ولا ما كايناش؟ كاينه هادي وبلا هضره ودوز كيلمها نيط. ها بوترازة كان واحد الوقيته كيعاني مع الام ديالو، كيعاني معاه. انا بعدا كنت كنعاني مع الوالدة وخوتي كبار كيقولوا لك يا فلان راه عندك بزاف ديال الاصدقاء انت تكثر. او والوالدة مسكينه يلاه ديك وقيت القيلوله كتبغي تكا تنعس، اما كتعس كاين يوسف بزاف هواد، كيمشي واحد يجي واحد، واه يوسف هو تلعب كورة، الو كاين يوسف. يلاه الوالدة كتبغي تكا كيصوني عليها واحد، سلام خالتي كاين يوسف، كتقول وليدي راه ما كاينش راه قاري. كيمشي كيجي واحد شوية يجي واحد اخر، سلام خالتي كاين يوسف، خالتي خلي لكم الدراس. ما قريت، ما خليتونا نقراو في ايامات القراية، ما خليتونا نطيروا، ما خليتونا نديرو حتى شي حاجة. حتى في العمل عندي واحد الماركة ديال الاصدقاء، بداش نقول لكم كاين الله يعطيك صحيحتك، راك كتشوف كلشي مريعيده. ويا خويا شفنا كلشي، وانت انت ما زاهش اخويا، انت راك خبيزتك. انت اين خبيزه اخويا؟ انت اش من خبيزه ولا بخبيز؟ وانت انت عنيف اخويا، كتخرج عينيك، كتبغي تضارب، كتبغي تشانق، تا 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 وشوية دو علينا وجرو علينا. بالسيف اخويا ما نضارب، بنادم خايب. كيفاش بنادم خايب اخويا؟ ورينا وشرح لينا. يلا دابا انت كنتي حاضر، يلا خونا بلا ما نقولوا سميتو، خونا داك اللي عنده كريشه وهذا. مال خونا؟ حنا سيدي صحا سلام خدامين ما بينا ما علينا. السيد ما جاش واحد يومين، قلنا يمكن به شي حاجة مرضية ولا شي حاجة، مريض ولا كذا. عاد نهار كبير قلت الدري السلام عليكم وعليكم السلام، كيبوسوا فيه وكيسلموا عليه. قلت لهم مال هذاك الدري مسكين مالو؟ قالوا لي الدري راه زاد تعدو بنيه. وما يهربش لك نتايا. واعر القضية. راه ماشي قضية تزاد عندو بنيه، لا لا. ويمتى تزوج؟ هي الاولى بعدا، ياك انا صاحبه ما قالش لي امتى تزوج، هانيه ماشي مشكل. ما قالش لي امتى خطب، هانيه ماشي مشكل. امتى دار العرس، هانيه ماشي مشكل. صديق زعما حميم هذا ما خليناش معاه من غير الخدمة، كنعرفوه بلا خدمة. ويتزاد عندو وليد. واش قالوا لكم بين راه حنا كناكلوا بزاف في العراسات اخويا، ولا في العقيقات ولا داكشي. حشومه، صديق ديالك نهار عرسك، نهار عرسو كيفرح براسو بمرتو داك الشيء، ما يكبرش بك انت. شوف راه ما كاين ما والو، انا راه هاني، راه الصحاب هما هادو zéro. ولكن الانسان يدير البديل اخويا، راه كنت انت راه بغينا نديروه، دايرين غير شي حاجة بسيطه. المهم دعوات ديالك لنا بالخير. والله يا سيدي نديرو حنا قيام الليل وندعيو معاك السي كاع. ويلي تاتاتي ولا بقى لك تهز ليه الهم. وراه ماشي واحد. وشحال السلام. وراه بزاف اصاحبي. شوف دي بزاف ديال الصحاب كلهم كيديروا نفس القضية قدام المشاهدين، كيتزوجوا ولا كيديروا شي حاجه. كيجيو عندك فاش كيجيو عندك الا خاصهم فلوس، كيجيو عندك وقت الحاجه. اصدقاء بصفة عامة كيجيو عندكم امتى؟ وقت الحاجة ديالهم. الا كاينه شي مطايفه، الا كاين عندهم شي طوموبيله بغا يدفعوها يقول لك اجي دفع، الا كاين شي شهادة ديال الزور عيط لك يقول لك اجي شهد معايا، الا كاين شي شدان ولا شي مضاربة في شي درب يقول لك اجي شد. هادشي فاش كيعيطوا لك الصحاب. اما باش يقول لك فلان طق طق السلام عليكم وعليكم السلام، هكا راه واحد شوية ديال الحلوات الفقاس. حتى كاين الفقاس حتى يا صاحبي محدود. الرعد ولا واحد الرفيسه ديال العقيقة ديال البنية ديالي، ها هي كون معايا ابدا. انا ما عنديش هاد الماركة ديال الصحاب، انا عندي ال White Walkers. عارفين ال White Walkers؟ ديك الاموات الاحياء اللي في Game of Thrones هما اللي عندي. دوك كيمشيو بحال هكا. كيجيو غيقصيو، سمعوك درتي شي حاجه. ترى واحد الموتور بعدا انا خصني نعاود لكم بعدا. ود عقلت انا شريت البياجو ولا ما عقلتيش؟ وييه داك اللي كان ابيض ولا ازرق. نهار شريت الميطير بحكم ان عندي الخدمة قريبه وداك الشيء، ما يحتاجش شي موتور كبير ولا شي حاجة اللي غادي نبقى نتحرك عليها وكذا وهذا وهذا. ومجرد ان النهار الاول، مجرد انني جيت بها الخدمة النهار الاول، داروا لي الشوهه في الخدمه. ويه، فلان شرا موتور السرده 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 وهادي، وعرفتي داروا لي الشوهه الشوهه. باش فارينا معاهم اخويا؟ حلوة لاكريس. حلوة لاكريس اخويا، حلوة لاكريس. شري واحد الحلوة ديال لاكريس ما عرفتش 140 درهم ولا واحد. جبتها للخدمة، ما عنديش كيفاش ندير. ديك الدار كانت الساعة كانت الدار عامرة عندنا، ما عرفتش كان عندنا شي اسبوع. بنت الاخ ديالي يلاه تزادت واحد البنية صغيرة هاجر، كندير لها dédicace من هذا الفيديو هذا، كندير لها dédicace. ايوا جبت لهم حلوة ديال لاكريس كلاوها في الخدمة وهذا عادي جدا، فهمتي؟ المفروض هذاك الشيء مفروض عليك، مفروض عليك، خصك نديرو نفرح بصحابي وكذا وهذا وهذا، صافي عادي جدا. ولكن انا كنشوف راه الصحاب وقت ما داروا هما شي حاجة ما كيعيطوش لك بدون استثناء. ما نحلف على واحد الجوج، واحد غندير ليه dédicace من هنا ديال اسبانيا عشيري سفيان، واحد غندير ليه dédicace من هنا ديال المكسيكيه عشيري رشيد. عقل على هاد الجوج نتاعو. واخويا دابا الا بغيتي نكون خير عليك اخويا. الحمد لله خلاو المصريين عيشوا ملح، دوزنا عيش وملح. عيش الملح اخويا هو اللي بيقر في البشر زي دول، والحمد لله العيش والملح بان فيهم. والحمد لله حنا لا نحسد. انا باقي نعقل واحد النهار حنا جالسين في الحمام، مشيت مع واحد العشير الحمام، دخلنا في السخون. واحد العشير ديك الساعة كان عشير ديالي يا مات لي السي، دابا راه من نهار خطب ما بقيتش شفتو، ما عرفتوش واش باقي حي ولا ميت ولا انسان قطع عليك الماء والضو وتحول وحيد التليفون. بحال انا قالوا لهم انا كنخطف الزوجات ديال الاصدقاء. لا خطف العيالات. ما عرفتش. كنا كنمشيو انا وياه الحمام every Sunday، كندخلوا انا وياه السخون، ما كيجي عندنا حتى شي واحد، حنا كنصبروا انا وياه. دخل واحد اللحية والدربنا، داك اللي كيطلعوا السراول تاع ال centre، اللهم بارك، كيعطيك بالدار في الحمام، ما كيشوفش فيك، ما كتشوف فيه. خاص بنادم يكون في الحمام. ودخل واحد مول الطاكسي والدربنا دوك يلاه داروا طاكسي حمراء في ديك الوقيته ديال 2012 2013، داروا طاكسي حمراء، عرفتيهم كيكونوا شوية زيغين فهمتيني، وهذا واحد باقي كيديروا لك خط ديال اللحية هكا، خط هوك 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 اخويا، كيدير خط طيب بحال هكا فهمتيني. والدبانه دخل اللحية جلس عطانا بالظهر كيحك، ما كيشوف فينا ما كنشوفو فيه، و respect that. ايوا وعقلتي اش دار مول الطاكسي؟ لا مول الطاكسي، مول الطاكسي داك اللي نسى راسو بدا يحك وهواد وحيد داكشي اللي ساترو وبقى عاوتاني خدام كيحك وما عبرنا. واحد السيد اخو جبد نسى راسو بين راه كاين معاه الحمام مختلط وكيحك هنا، واحد شوية غادي كيهود، واحد شوية هبط المسائل بدا كيحك هنا، ما حشم ما راه الله ينزل عليه الصوارخ في هاد النهار. امين وداش دار لك؟ امين وداش دار لك؟ اقول لي صاحبي بقيت كنشوف انا قد نغز الدري، قلت ليه واخونا تشوف لي ضرب لي على خونا، اقول لي وداك صاحبي وي. وصاحبي حشومه صاحبي، قال لي حشومه صاحبي، راه الناس حمام ماشي مختلط، راه حمام مختلط هذا ماشي منفرد. دور صاحبي ولا سير الجهة الاخرى وحك. قال لي وانت اش دا عينك تجي تشوف فيا في عيني؟ واخويا حشم منا، لا ما تشوفش فيا، لا نشوفك، لا ما تشوف فيا. هضره زيده هضره، انا كنبرد فيهم. واحد الدري داك صاحبي، واحد اللحظة داك صاحبي ما كيتفاكش، هز واحد السطل ويشير على حبو الراس، با الاخر تا هو هز السطوله الراق الراق، وانا كنخوي على السطوله. اللحظة اللي نط انا بغي نفك وندير يديا، ما حسيتش براسي، لقيت راسي في البارد كينشو عليا بحال هكا، كينشو عليا. مالي جا فيا سطل الراس، طاحت على راسي، كملت الرعد. سخفت. ولا داك السيد كيقول لي نديك للدار بالطاكسي وسمح لي وهادو، هما تصالحوا وانا جات فيا الدقة. عاد باش اتفقت انا وجابوا لي واحد العصير وكذا، عاد باش جا داك مول الطاكسي، جا داك اللحية اللي كان عطينا في الدار، قال لك اش واقع؟ قال لك بلان ديال اخوكم بالله ماذا وقع؟ شوف باش تعرفوا بنادم راه هي مزيانه ما كانش مسوق لينا، وهي ما مزيانه ثاني ملي كتسمع انت الصداع حدانا وكتقول لنا اشنو واقع، زعما راك ما على بالكش ولا ما تكذبش علينا. اللي بغيت نقول اش استفدت انا من هذا الصاحب هذا؟ كنستافد منهم غير المضاربات، غير الكوارث. كنا كنقراو في ال lycée وكانت معنا واحد البنت، باها officier، ويلاه جاو سكنوا في كازا، كانت بنت الرباط وسكنوا في كازا. وعرفتي شنو ديك الدريه اللي كتقرا كتقول لك انا هي الدريه ديال هنايا، ويدير بحال الدري بعدا، واحد الزرقاء كتلبس السونيات ديال الجيش. اول مرة نشوف دريه سميتها رشيد. دخلنا لقيت ما ديك الساعة كنت فاش الله التقياد وداك الشيء ما كنتش كنجي حتى ضربت شي شهرين عام بديت كندخل المدرسة، راك عارفين تص عليك وداك الشيء. ما علينا، خدنا بحال ما هكا داخلين مع اول مرة ندخل انا القسم بحال ما كان، ما كنتش عارف حتى شي واحد في القسم. دخلت نشوف الدري اللي معايا والدريات اللي معايا، الدريات اللي معايا. علاش تكذب؟ الدريات، لا حنا كانوا معنا الدريات، كانوا معنا الدراري لابسين حوايج الدريات. ايوا دخلت بحال ما كنت مع دخلت الباب، هي كانت واقفة قلت لهم شافتني بحال ما كان وين وداك الشيء hip hop، تقول لهم الدراري يقرا معنا واحد العزي. قلت لها حرام نمشي عندك. قلت لها اختي بيني وبينك اختي شنو هو؟ مالك عزي غتكذب انت، عزي انت يا عزي. بالمناسبة الخوت، انا عندي كاع صحابي كيقولوا ديك الكلمة ديال اللوين عزي، انا لا اتفق، راه كندير لكم خاطركم، لا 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 اتفق. هذا راه تمييز، تقولي عزي، لا عزي عزو الله، عزي عزو الله، وصيفطك انت تقولها ليا، تقول لي العزي، ويقول لي والعزي راه عزك الله. سي محمد دابا عليا با جوج حواله، واحد برقي وواحد صردي، باش قال لي يوسف انت تقول لي العزي. ياج واحد ينطح واحد. انا عارف راسي ربي ميزني عليكم نتوما البيضين بهذا اللون، ميزني عليك، ماشي قال لك راه نقصني درجه عليك ولا شي حاجة، no racism. المهم قلت لي عزي ما عزي ختنا كذا وكذا هادي، انت اش ما كتعرفش معاهم كدوي داكشي ديال بناني السميرس وداكشي راك عارفين الدراري. قلت لي عزي صافي. داز ديك الساعة انا كملت وسكت، داز ديك الساعة وانا خرجنا للساحه بحال ما هكا وتبان لي مع الدريات. قلت لها اختي اش نقول لك اش انا عزي؟ قلت لها كانت فرحانة بواحد الصاك شاريه، عرفتي، ونضربها بواحد البوطيه، البوطيه ضربتها الفخاطه وطلعت مع الصاك، الصاك فيه شاري. اول وحده غتشري تليفون في ذاك القسم واقيلا ما عرفتش اش من ماركة كاع، كيبي داك التليفون كيدير سمع با ويتقسم. مشكلة قبل ما نضربها بقاو لي الدري والقسم الله يمرضى، عرفتي تشحال الله يمرضى صاحبي هادي وهادي وهادي، كيزيدو كاف تماره. وامتى داك الصديق الحميم غادي يجي؟ مشى عطيتها جوج صرفيقات وخرجات هي مشات تجيب باها، جا قال لي اخونا السكرتح باها officier، شتك مشيتي فين؟ ناري ولاو رجلي كيضربوا ليا في ظهري. تكاعط انت تعطيها تكاعط ودير المريعين. واحد التكريطه وحده، السيدة مشات ديكلارات وقالت للمدير، المدير مشى جاب l'adresse ديال الدار وجا هادي وكذا. قلت لها الله فاسرتها واحد السيدة بنت عمي من العائلة، قالت لي دوات مع امها وداك الشيء، قالت لها راه قالت ليه ما قالت ليه، هو عنده كيتعقد من الكلمة ديال عزي وهذا. كذبت عليه انا راه نعرف الا كاع. تبكي على امها، تبكي على امها، تبكي على امها. اللي كنبغي نقول من هذا المنبر ان هما دوك الصحاب اللي غادي يجيو يدافعوا عليا، ماذا استفادت منهم الامة؟ اش استفدت منهم؟ استفدت منهم انهم جابوا لي معلومة ديال ان بنت باها officier، ماشي جاو قالوا لا دافعوا عليها في القسم، لا راه هي اللي ظلمات، وتقول شي واحد من هاد الحادثة زعما في القسم قال لك لا راه انت ظلمتي، ولا بالعكس انت بنت البوليسي ديري اللي بغيتي. من هذا المنبر كنبغي نقول لصحابي اللي كيشوفوني في هذا الفيديو هذا واللي عارفين راسهم كيشوفوني وكيضحكوا عليا حيت انا كنعاود عليهم بحال هكا، انا جاي لكم من بعيد. ولا مشى هاد الفيديو وصل لكم وما كومونطيتوش وطلبتوا الاعتذار، غادي نجبد الاسماء ديالكم ونعاود لكم عن القصص والزبائل ديالكم التي كنت اكتمها عندي حتى لا اخل بعهد الصداقة الذي بيننا. فهمتيني؟ هادشي اللي كاين الخوت. المرعود اش بالك في هادشي؟ وقلتي الصراحة ودي ابو تريزا، ولكن اللي تعلق يتفلق، خذ حذرك من البشر. فالخوت نتمنى ان هاد story time تكون عجباتكم وتكونوا استمتعتوا معايا وبالخريف ديال هاد الاصدقاء ديال الزبل. ولا عندكم شي طرائف مع الاصدقاء ديالكم ما فيها باس تكتبوا لي في التعليقات ديالكم، نقدر نقراهم ونقدر ندير عليكم فيديو ديال التعاليق ديالكم على الاصدقاء. فشكرا لكم على المتابعة والى حلقة قادمة مع بوترازا.